لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي؟ ازاي كل متابعين قناه مطبخ هدى وسمر؟ هدى بقى جايه تعمل معاكم النهارده الفسيخ، الاكله بقى الجميله اللي كلنا بنحبها. طبعا السمكيه ما اشوف ما اقولكوش على حلاوتها يا حبايبي اهو حمرها. لازم تجيبوا السمكيه المحمره الجميله دي، وشايفين عينيها يا حبايبي؟ دي تبقى صبحه وجميله بقى وخياشيمها، شوفوا الخياشيم بتاعتها جميله هي. لازم نجيب الخياشيم اللي هي تكون ايه، محمره وجميله كده. دي تعتبر ان تشوف ان دي السمكيه دي صبحه. ماشي، هنغسلها مع بعض كده يا حبايبي واوريكم الغسيل ايه. ما ننقعش السمكيه في الميه عشان ما تشربش ميه وتخش في بطنها. اهو هنغسلها كده مع بعضينا يا حبايبي الخياشيم وهي ايه كده اهو في خياشيمها بس، ما ننقعهاش في ميه ولا حاجه. طريقه هدى جميله ومجربينها كذا مره وتاكلوا احلى كتير. ماشي اهو، بصوا الخياشيم جميله اهي يا حبايبي ومحمره وجميله ونشطفها كده. ونقوم بقى احنا غسلناها اهو الخياشيم، نقوم قلبينها كده وعند غاسلين كده اهو. نغسل كده ان كان عليها حاجه مزملطه من بره ولا اي حاجه اهو يا حبايبي. نغسلها اهي، شوفوا جمالها بقى وحلاوتها ونظافتها اهي كده. ما جبناش ميه في بطنها، ما جبناش ميه في بطنها اهي يا حبايبي. وشوفوا اتغسلت والخياشيم حمرا وجميله ونضيفه اهي. ماشي يا حبايبي اهو. نسيبها نصفي بقى كده كده في قلب المصفى. ماشي، ونغسل غيرها يا حبايبي. بس انا هعرفكم ان هي ما ننقعهاش في قلب الايه الميه، ونغسلها تاني ونوريها لكم تاني برده وهي بتتغسل اهو. نغسل الخياشيم اهي يا حبايبي من جوه عشان بيبقى فيها رمله وبيبقى فيها حاجه. المهم ما ندخلش ميه تخش في بطنها من جوه اهو. طبعا شايفين اهو الغسيل بتاع هدى. هنا طبعا قناه مطبخ هدى وسمر بتعمل احلى حاجه. نيجي بقى نقلب السمكيه كده اهو اهو يا حبايبي. عليها حاجه وسخه من بره مزلطه من البحر ولا حاجه اهو. اهي يا حبيبي مره واتنين الخياشيم اهو عشان كان فيها حاجه من ناحيتين كده مره واتنين. شايفين نظافه السمكه وجمالها اهي، ولا كده دخلنا ميه في بطنها ولا حاجه اهي. هكمل بقى الكميه كلها يا حبايبي وارجع لكم بقى عشان ما اطولش عليكم الفيديو. يا حبايبي غسلناه بقى 10 على 10 اهو، وسيبناه بقى هيصفي في المصفى كده ساعه اكتر. كل ما يصفي يبقى احسن. ماشي يا حبايبي، ونسيبه بقى في المصفى كده يصفي ايه براحته. وبعد كده اما نيجي نخلله بقى اوريه لكم بقى وتشوفوا احلى فسيخ من مطبخ هدى وسمر. اهو يا حبايبي سيبناه بقى كذا ساعه صفى اهو. وشوفوا نشف من الميه خالص اهو اهو. بس لازم بالمناديل ننشف ما بين الخياشيم. لازم ما بين الخياشيم كده ننشفها على قد ما نقدر كده عشان ما يبقاش فيه ميه برده ويبقى ايه نضيف. ماشي كده يا حبايبي. لازم ننشف ما بين المناديل كده ما بين الايه الخياشيم، لان انا ما دخلتش جوه في بطنها ميه. انا غسلها الخياشيم وهي كده اهو. لازم ننشفها حلوه خالص اهو. طبعا انا هعمل كده بقى وعشان ما اطولش عليكم الفيديو هعمل كده وانشف كده حلو خالص السمكيه ما يبقاش فيها ميه خالص اهو. وعشان ما اطولش عليكم الفيديو وهرجع لكم تاني. حبايبي بقى بصوا لازم نطري السمكه. هي بصوا ما شاء الله طريه وجميله مش عايزه حاجه، بس انا برضو ايه بقول لكم يعني بعرفكم الحته دي. لازم نطري السمكه ونعمل كده بصوا كده، او نعمل تك عليها كده كده. لكن ده هي طريه وجميله ومش محتاجه حاجه. نيجي بقى يا حبايبي كده في الخياشيم ونقوم ايه حاطين الملح كده. لازم ندكها الملح كده كده. الناحيه التانيه برضو كده. طبعا انا مقلبه عليه برضو ملح خشن اهو. نضيف بقى كده اهو.
ونيجي بقى ايه، بص يا حبيبي نحط كده. بسم الله ما شاء الله، السمكه كبيره بس لازم نحط واحده عكس واحده، شايفين؟ تبقى هي طريه بس انا لازم اعمل كده ماشي، وامسك كده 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 عشان ما تنشفش، ما تبقاش ناشفه. لما تيجي تحط فيها الملح ولا حاجه ما تنشفش وتبقى واقفه صلبه كده. تاكلوا احلى فسيخ بقى من مطبخ هدى وسمر. نحط واحده عكس واحده. بسم الله ما شاء الله، يعني طريقه طري بسم الله ما شاء الله، ما مش عايز كلام. سمكه بسم الله ما شاء الله، اللهم احسن ختام. واحده عكس واحده ماشي يا حبيبي. لازم نعمل كده، دي بنطر اللحم عشان اللحمه ما ينشفش. لازم ندكها كده اهو، نكبسها كده اهو. طبعا يا حبايبي بقى تحط ايه في البق كده برضو ايه، بحيث ان هي تبقى مليانه ملح اهو. ونحط برضو عكس عكاز زي ما قلت لكم كده يا حبايبي. في الخياشيم نطري ونعمل بحيث ان هي ايه، الملح يبقى بينشف الحاجه اهو. نطري ونعمل كده. بعد كده بقى امسكي بقى الملح، لازم تدكها قوي كده يطلع معاكي احلى فسيخ من مطبخ هدى وسمر. البق برضو نحط لها شويه كده برضو عكس عكاس يا حبيبي، يمة الراس. طبعا حطيناهم اهم يا حبايبي واتعملوا، ورش لهم بقى رشه كده على الوش كده اهو كده خلاص. تخلل بقى ويبقى جميل. طبعا ما شاء الله بقى الكبير ده يا حبايبي هيقعد له بقى من 15 ل 20 يوم. بصوا انا طبعا عملته قدامكم كده لان ايه عايزه اوريكم، لكن انا لسه هلم الكيس ده واحطه من كيس لكيس لكيس، بحيث ايه بص الاكياس لازم نقلب النهارده ده على الجنب ده ونقلب ده على الجنب ده، يعني نقلبه من الناحيه دي للناحيه دي ماشي. طبعا انا هطلعه بقى ولازم اقفله قفله حلوه، ولازم احطه من كيس لكيس. ايوه انا لفيت كده في اكتر من يجي 9 اكياس ل 10. هنحط كده 10 اكياس على قد ما تقدروا حطوا، كل ما يتقفل عليه كده يا حبايبي ويخليه جميل، والهواء لما يطلع منه يبقى تاخدي نتيجه احسن ماشي. طبعا هنحطه في العلبه كل يوم يتقلب على جنب شاي، او الصبح تقلبيه على جنب وبالليل تقلبيه على جنب، كل ما كده يبقى ايه احسن واحسن ماشي. نغطيه بقى يا حبايبي اهو، نغطيه. وبصوا بقى نسوه، بس كل يوم لازم يتقلب، تفتحي وتقلبي كده وتقلبي شمال يمين كده، على الجنب ده مره على الناحيه دي مره، عشان ايه النتيجه تبقى حلوه، عشان الميه توصل له في كل جهه ويستوي ده. و20 يوم كده ان شاء الله ونفتح عليه وهيبقى جميل، ونوريه لكم باذن الله احلى فسيخ من مطبخ هدى وسمر يا حبايبي اهون. وده بقى له 20 يوم اهون، نفتحه مع بعضينا كده بسم الله.
طبعا احنا ملبسينه بقى يجي كام كيس، يعني هنقعد نفتح اكياس كتير. بسم الله. طبعا بقى من مطبخ هدى وسمر احلى فسيخ. ريحته بقى يعني ولا حاجه كده ولا كده، ريحته جميله. بصوا يا حبايبي، حاجه بقى بصوا مستويه وجميله اهو. بصوا يا حبايبي، شايفين طريه؟ بصوا ميه زبده، زبده بقى من مطبخ هدى وسمر. مش هتروحي نبروه ولا هتروحي ولا هتروحي هنا ولا هنا. بصوا الصلاة على النبي بقى، حاجة جميلة من مطبخ هدى وسمر. هتاكلوا أحلى فسيخ وتمشوا وتسوا بطريقة هدى. بسم الله ما شاء الله. بصوا بصوا الكبيرة خالص، شايفين طرية؟ بصوا مية. يا حبايبي يا حبيبي كده خلاص بقى. طبعا نفتح بقى واحده مع بعضينا ونشوفوا كده واجرب لكم واحده، اكبر واحده عشان تشوفوها اهي، اكبر واحده. عايزه بقى اوريكم بقى المنظر وجماله والفسيخ بقى بتاع هدى وسمر طبعا ده بقى بيعوز تفنين بقى، ومش مهم ايدك تتعاص، مش مهم الكلام ده بقى. بصوا يا حبايبي، بسم الله ما شاء الله. شايفين جماله بقى وشايفين حلاوته، ومش هقول لكم بقى. بصوا شايفين زبده، زبده اهو، مش عايز كلام. شايفين اللحم زبده اهو اهو يا حبايبي. يلا بقى اعملوه وجربوه كده من مطبخ هدى وسمر وهتاكلوا احلى فسيخ. شايفين حماره وجماله. وانا هفتح اتنين كده ولا حاجه وابقى اوريهم لكم بعد ما افتحهم كده واروقهم وابقى اوريهم لكم اهو يا حبايبي. انا حبيت اوريكم بقى جماله كده، وشايفه حماره كده وجماله ونعوميته، وحاجه جميله قوي من مطبخ هدى وسمر. انا كان نفسي تبقوا معايا والله يا حبايبي، تشموا الريحه والجمال والحلاوه. طبعا بقى مع البصل، شوفوا بقى البصل الجميل والجرجير وخلاف كده بقى. انا كان نفسي البصل اخضر بس ما لقيتش. حاجه جميله قوي من مطبخ هدى وسمر، ولسه الليمون بقى وما ادراكم. تاكلوه كده وتعملوه كده وتجربوه من مطبخ هدى وسمر، احلى فسيخ. يلا يا حبايبي كده اعملوه كده وجربوه وقولوا لي في الكومنتات ايه رايكم. مع الف سلامه يا حبايبي، مع السلامه.